ثلاث نظريات فسرت التهجين. النظرية الأولى نظرية آصرة التكافل. النظرية الأولى نظرية آصرة التكافل. آصرة التكافل اللي هي رمزها ال VBT. والنظرية الثانية نظرية المجال البلوري، والنظرية الثالثة نظرية الأوربيتال الجزيئي. ثلاث نظريات فسرت التهجين. نظرية آصرة التكافؤ VBT أهم وحدة، ثانيا نظرية الأوربيتال الجزيئي، ثلاثة نظرية المجال البلوري. كاتبي لك عبارة بالكتاب بالملزمة، كاتبي لك سوف نقتصر فقط على دراسة نظرية آصرة التكافؤ، بس راح نقتصر علينا دراسة هاي النظرية. سمعتني لو لا؟ راح نقتصر علينا على دراسة هذه النظرية، نظرية آصرة شنو؟ التكافؤ ال VBT. زين، هاي النظرية شباب اللي قلنا عليها. هاي النظرية راح تلقي بها أربعة أنواع من التهجين. ثلاثة مرن عليك وخذتهن صف خامس اعدادي. التهجين الأول اللي مر عليك S P. أنا علي أعلمك شلون تطلع التهجين S P. أنت لازم حافظ الشكل. الشكل مالته يصير خط مستقيم. الشكل مالته شو يصير؟ خط مستقيم. شلون يعني رسم خط مستقيم؟ شغله سهلة. بالمسطره ترسم خط عدل، تخلي هنا بالنص ليون المركزي، ومنها تخلي ligand، ومنها تخلي ligand، وتوجه سهم مثل بيهاجم. فمن تحق عليه من بعيد تشوفه عبالك شنو؟ خط مستقيم. زين، او يطلع لك تهجين سامعه انت SP2، يكون شكله، انا علي اعلمك شلون تطلع ال SP2، يكون شكله يكون مثلث مستوي. شلون يكون شكله؟ مثلث مستوي. يا ولد نبين شلون المثلث. من اسم مثلث يعني ترسم لي هذا بشكل شنو؟ بشكل مثلث. سمعتني؟ تخلي بنص الليون المركزي، وذن الزوايا من برا تحط الليجندات، الاول L L، ويهاجمنا بهذا الشكل. قاعد اشوف هسه هذا، او يطلع لك الشكل او التهجين الاخر قبل الاخير هذا SP3. هذا انت مسويه قبل. هذا ال SP3 شلون يكون شكله؟ يكون شكله رباعي الاوجه منتظم. شلون يكون شكله؟ رباعي الاوجه منتظم. شلون يكون شكله؟ رباعي الاوجه منتظم. هذا يا ولد شلون يصير رسمه؟ هذا لا هو مثلث، لا هو مستطيل، لا هو مربع. رسمه كالاتي: ترسم مثلث وتطلع له ذيل صغير وتوصل هذا الذيل، تخلي هنا شو تخلي؟ ليون المركزي، ومن برا الليجندات على الزوايا توزع، ويهاجمنا بهاي الصورة. هذا عبالك ذيل مو؟ اشمرت عليك راسا. فشكله رباعي الاوجه منتظم. لحد هسه هذا مار عليه قبل. وين هسه وصلنا؟ وصلنا للتهجين الضافوه عندنا بمنهجنا اللي هو منهج السادس، اللي هو D S P 2. هذا التهجين اللي انضاف عندك المنهج السادس D S P 2. شكله لازم حافظ لي اياه، شكله مربع مستوي. من اسمه مربع مستوي تريد ترسم له مثل مربع. وبالنص ديون المركزي، وعلى ذن الزوايا من برا ال ligand ات يهاجمنا بهذا الشكل اللي تشوفه هسه ظهر قدامك. بالك يمي، هاي اشكال بسيطة تشوفها قدامك. اذا هسه انواع التهجين اربعة صارت. اولا sp خط مستقيم، sp 2 مثلث مستوي تحت زين، تحت التومن تخليها موجهة، مخليها جوا هنا. sp 3 رباعي الاوجه، d sp 2 مربع مستوي. يعني يا ولد اريدك تنتبه لي على انواع التهجين، كلهم لازم بيهم s، كلهم لازم بيهم p، واحد يحتوي على d. يعني مسيطر اكثر شيء s وال p. وياي لو لا؟ وياي لو لا؟ زين. هسه شباب هذا هو شنو التهجين. قبل ما ناخذ الامثلة اكو شغله بسيطة نتعلم ونتدرب عليها. شنو هي؟ انتبه زين وياي هسه. لا اطول من مسجل. بالتهجين نستخدم ثلاث غازات نبيلة. بالتهجين نستخدم ثلاثة غازات نبيلة اللي هو الارجون. الارجون العدد الذري مالته 18. او تجي اسئلة استخدم كريبتون 36، او استخدم الزينون Xe 54. بالك وياي؟ زين. الارجون، الارجون من تستخدمه لازم حافظ الترتيب اللي يجي وراه. شو يجي وراه الترتيب؟ الترتيب اللي يجي وراه يجي 3D مسافة 4S مسافة 4P. ال P دائما صفر. اذا استخدمت الارجون شو يصير؟ يصير 3D 4S 4P. زين. نجي هسه على من؟ على ال d. هذا ال d كم orbital بي؟ شباب قبل ما تحكي، ال orbital يعني هاي المربعات مو الالكترونات، مربعات. ال d علمونا قبل عليه، قالوا ال d يحتوي على خمسة orbital ات تكتب بهذا الشكل: 1 2 3 4، صارت خمسة. ال s orbital واحد، ال p ثلاث orbital ات. زين. ال s، ال p طبعا مشوك، عفوا دائما فارغ، دائما فارغ، لا دائما فارغ صفر. ال s يريد من عندك الكترونات، وال d يريد من عندك الكترونات. ال s مش قد يتشبع، ال s مش قد يتشبع، يتشبع باثنين. هنا تخلي اثنين، واحد، اثنين. شوف شكل الالكترون، هنا اثنين، واحد، اثنين. زين. ال d تشبع 10 الكترونات، تكتب هنا وتوزع هنا. شلون توزع؟ بالبداية فرادى، بالبداية فرد توزعها: 1 2 3 4 5، وكملت ارجع 6 7 8 9 10. زين. هذا اللي تشوفه هسه قدامك الارجون. زين. اذا جاك كريبتون نفس الترتيب بس زيد رقم: 4D 5S 5P هم صفر، ونفس الحكي دائما. ليش؟ تعرف من نحل اسئلة. اذا زينون يصير 5D 6S 6P، وتقدر تخلي وياه 4F 14. طبعا شباب هاي 4F 14 يمكن كتابتها بالبداية ايضا، عادي عادي. زين. هسه اكو حكاية انت تريد تسالني اياها، تقول شوكت استخدم الارجون، شوكت استخدم الكريبتون، وشوكت استخدم الزينون، صح لو غلط؟ شوكت الارجون، شوكت الكريبتون، شوكت الزينون، مو هذني لو لا؟ ارجون، كريبتون، زينون، شوكت استخدم هذين؟ مرتين. الارجون اذا العدد الذري كان 30 واقل نستخدم الارجون. اذا 30 واقل ايش تستخدم؟ الارجون. اذا 30 واقل ايش تستخدم؟ ارجون. البقية بعدين. هسه راح استخدم انا الارجون بالامثلة اللي راح احلها. اول مثال هو اصعب مثال. المثال الثاني يعني وسط. الثالث بعد هاي شغلتها انتهت، بنقوم نسوي اجراء روتيني بس. هسه المثال الاول ما راح ينشرح، من يكمل لا تسال، لان صدقني اي شيء ببالك راح تساله راح تلقيه بالمثال اللي وراه ولا اهم شيء ركز وياي. منطوق السؤال يا ولد الوزاري اللي دائما يجي، دائما السؤال الوزاري راح نكتبه. يقول لك اعتمادا على نظرية آصرة التكافؤ بين قوسين VBT، ما نوع التهجين والشكل الهندسي والصفة المغناطيسية والزخم إن وجد، مع ذكر السبب. شباب هذا موضوع أو هذا العفو منطوق السؤال الوزاري اللي يقول ما نوع التهجين والشكل الهندسي والصفة المغناطيسية والزخم إن وجد. يعني من هاي العبارة إن وجد يعني الزخم أما أو. خلينا نشوف. آخذ أول مركباتك الموجودة عندك في الملزمة NiCl4 سالب 2 Ni العدد الذري مالته 28. شباب كان عندنا قبل شوية انواع للتهجين، كل واحد نوع. اي سي بي اس بي عافية، اس بي صحيح صحيح sp2 هذا مال سؤال sp3 صحيح احمد صحيح dsp2. زين راح اقول لك الشكل وبلكي تتذكر من كان مكتوب. اذا طلع مثلث مستوى يعني هذا يا تهجين طلع لا من يمك يعني انا متعصب بالشاشة. اي sp2 صحيح. زين اذا التهجين هو الشكل الهندسي مربع مستوي صحيح اخر واحد dsp2. اذا التهجين كان خط مستقيم sp1 صحيح. شباب يعني صدق يطلع يعني تنور. اي وبعد عندك واخر واحد sp3 رباعي الاوجه منتظمة. زين يا ولد انت موضوع التهجين، موضوع التهجين شنو الشيء تسوي بالك يم هنا؟ موضوع التهجين الشيء اللي تسويه شنو هو؟ الشيء اللي تسويه لازم بالك وياي، لازم تطلع شحنة ليون المركزي، يعني التكافؤ الأولي تطلع شحنة ليون المركزي دائما. أهم شيء عينك وين؟ عينك على القوس. شحنة القوس جاهزة ونستخرجها. إذا مباشرة طبق لي قانون ال X، لا تحكي من يمك إلى أن أسألك. X زائد 4 في لا من يمك سالب 1 وصلنا القوس يساوي سالب 2. يلا X يساوي 2 سالب بالموجب يساوي سالب 2 x، يطلع عندنا موجب 2. هسه عاد راح تبدي بخطوات التهجين. كل سؤال له ثلاث خطوات، لذلك تبزع من عندنا تسع نعيد. اول خطوة انزل ليون المركزي واخلي جوا العدد الذري مالته 28. يلا يا غاز نلهم عليه من الغازات اللي قلنا يا غاز قلنا 30 وجوه قريب عليه 18 ارجون. شوف Ar 18. الترتيب اللي يكتب بعده انت حافظه لازم. شلون؟ 3D 4S 4P 0. سمعتني؟ زين. ترسم جوا ال d خمس اوربيتالات، 1 2 3 4. ويا ال s orbital، ويا ال p ثلاث اوربيتالات. يلا هسه شباب مطلوب من عندك الكترونات توزعهم. مطلوب من عندك الكترونات توزعهم. شنو الالكترونات اللي راح توزعهم؟ 28 ناقص 18 10. انت مو هسه يريدون من عندك ال s الكترونات وال d الكترونات، من تجيبهم؟ هذين الرقمين تنقصهم. 28 تروح 18 10. هاي 10 توزعها على ال s يلا ال d. يتم ملء ال s ثم ال d. يعني انت شايل 10، ال s ايش قد يريد من عندك؟ 2. تخلي هنا 2 ماشي، وهنا تبني 1 2. ايش قد طلع؟ انت ايش قد هو يريد؟ 10. زين من اجيب له؟ هاي 8 اللي عندك طيب. وزعها فرادا، 1 2 3 4 5، خلي الرمزة تبين، 6 7 8. خلصت الخطوة الأولى، نسمي الخطوة الأولى خطوة التوزيع. ليش؟ لأن بس وزعت، بس وزعت، ايش ما سويت؟ ننزل على الخطوة الثانية، أنزل ليون المركزي وأخلي فوقه قيمة ال x. ايش قد قيمة ال x؟ موجب 2. شو حتسوي؟ ما دام موجب 2 يعني هاي العملية.